عجينة الرسم أو الإنشاء اللي معروفة بالمودلين باست، بات دو ريليف أو بات دو ستركتور، شنو هي ولاش تتصلح وكيفاش نقدر نصايب البديل ديالها من مواد عندي في الدار؟ هادشي اللي غادي نشوفه في هذا الفيديو، فبقاو معايا حتى الاخر. سلام لي زامي، مرحبا بكم مره اخرى في فيديو جديد. وهاد المره غادي نتعرفوا على طريقه صنع عجينه الرسم او الانشاء المودلين باست اللي تخدموا بها فنانين تشكيليين والحرفيين ديال الديكور والاعمال اليدويه والغوسيكلاج. فاذا كنتي بحالي من عشاق هاد الاعمال اليدويه فضروري تتعرف على طريقه صنع هاد العجينه لانك غادي تحتاجها وبزاف. دونك غادي نصايبوا لا غوسيت ديالنا من مواد بسيطه ومتوفره عندنا وبجوج طرق، فبقاو معايا حتى الاخر الفيديو باش تشوفوا النتيجه. يمكن لينا استعمال المايزينا في بلاصه الدالك، فغادي تكون نفس النتيجه. الطريقة الثانية لصنع عجينة المودلين باست هي عجينة الحائط لاندوي اللي تتباع عند الدروغري، ولا كول بلونش اللي نقدروا نستعملوه في بلاصتها لاكول ديال الخشب، وصباغة الاكريليك اللي تنستعمل الا ما كانتش متوفره فيمكن تستعملوا صباغة الحائط المائية اللي تقولوا ليها البلاستيك او الكاواتشو، ولكن تكون مات ماشي بريونت.